أهلا بكم. هل يمكن أن يكون الخالق قد صمم هذا الكون بكل هذا الإتقان والدقة ثم تركه وانصرف؟ هل نحن مجرد لاعبين في لعبة كبرى لا يهتم مبرمجها بما يحدث لنا؟ اليوم سنتحدث عن فكرة تؤمن بالله لكنها ترفض الأديان. تخيلوا مبرمجا عبقريا صنع لعبة إلكترونية ضخمة بدقة مذهلة، ووضع لها قوانين تعمل بإتقان، ثم أطلقها وتركها تعمل وحدها إلى الأبد. لا تحديثات، لا رسائل، لا إصلاح للأخطاء، ولا أي تواصل مع اللاعبين. هذا تقريبا هو معنى الربوبية أو الديزم، وهي فكرة تقول إن هناك خالقا للكون بدأ الوجود ووضع قوانينه الطبيعية، ثم انعزل تماما، فلا وحي ولا أنبياء ولا كتب سماوية. تاريخيا هذه الفكرة لها جذور يونانية طبعا، لكنها انتعشت في عصر التنوير كحل وسط لمن يرفض التشدد ويرفض الإلحاد في آن واحد. إذن هي فكرة قديمة، لكن اليوم ينجذب البعض لهذه الفكرة لأنها تبدو مريحة، فهي تمنح إيمانا بالخالق لكن بدون التزامات أو عبادات أو خطوط حمراء. خلينا نقول هي محاولة لإرضاء العقل بوجود صانع مع إرضاء النفس بالتحرر من أي قيد. لكن دعونا نقف هنا وقفة فاحصة. إذا كان هذا الخالق حكيما لدرجة أنه أتقن صنع مثلا شفرة DNA ومسارات النجوم، فهل من الحكمة أن يترك الإنسان وهو أعقد كائن بلا كتالوج تشغيل أخلاقي مثلا؟ هنا الحجة القاطعة. أقول بأن الله خلقنا ثم تخلى عنا هو في الحقيقة اتهام للكمال الإلهي، فالمبرمج الذي يترك لعبته تملأها الأخطاء والظلم بين اللاعبين دون تدخل، إما أنه غير قادر أو غير مبالي، وكلا الوصفين يتناقضان مع فكرة الإله العظيم الذي بدأنا بها. فإن كان منحك العقل لتفهم الفيزياء، فمن باب أولى أن يمنحك الوحي لتفهم الغاية. فالعلم يخبرنا كيف نعيش، لكن الدين وحده يخبرنا لماذا نعيش. وفي عالم يضج بالظلم والمآسي تصبح الربوبية موقفا باردا جدا، فبإلغاء الآخرة والحساب يتساوى المجرم والضحية تحت التراب للأبد، وهذا يصدم الفطرة والعقل الذي يبحث عن العدالة المطلقة. أما مسألة الشر فهي ليست دليلا على غياب الخالق، بل هي ثمن حرية الإرادة. فالله لم يردنا روبوتات مبرمجة على الخير قصرا، بل أرادنا كائنات تختار الحق بوعيها، وهذا هو جوهر التكريم الإنساني. في النهاية قد تكون الربوبية لدى البعض محطة عبور ضرورية، مرحلة يكسر فيها الإنسان قيود التقليد الأعمى ليبحث عن الله بعقله لا بوراثته، لكن الوقوف عندها طويلا قد يتحول إلى نوع من الهروب الفكري وعائق للتكامل البشري. الربوبية تضعك أمام إله صامت، بينما الإنسان بطبعه يبحث عن اتصال كالنهر الجاري. فهل يكفي العقل وحده للوصول إلى الحقيقة الكاملة، أم أن العقل هو الأداة التي ندرك بها ضرورة الوحي؟ شاركونا آراءكم في التعليقات. هل ترون الربوبية مرحلة للتكامل الفكري أم أنها نهاية الطريق؟ وإذا أعجبتكم هذه السلسلة الفكرية الهادئة لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتكونوا جزءا من رحلتنا القادمة. نلتقي في الحلقة القادمة، في أمان الله.